شوفوا هذا الاتصال من الزميل مصطفى لرئيس الوزراء انقلب سلبي على رئيس الوزراء. شوفوا هذا الطفل ايش قال لرئيس الوزراء، اسمع. رئيس، يسلم عليك احد الاطفال. السلام عليكم رئيس الوزراء. وعليكم السلام، اهلا بالبطل. انا عندي مشكلة هواية، مشاكل هواية. انا احل لك اياها ان شاء الله. يعني لا خدمات، يعني شايف. انت طالب؟ ايه، طالب. مصطفى فرغ الموضوع من قام يسوي ذاك الطالب او الطفل لا خدمات، وقام يعدد، قال لك اوقف اوقف، خل اقلب الموضوع. انت طالب؟ اي مصطفى، لا هسه يطلع مو طالب، انتظر، اسمع. ليش متصل؟ ظروف صعبة يا. ابوك وين؟ بابا وماما؟ بالبيت. ايش يشتغلون؟ شو يشتغلون؟ ابوي ابو والده مو شغل، بالقوة مدبر العيشة. أبدا. وماما؟ ماما قاعدة بالبيت. زين، ليش تبطلت من المدرسة؟ يا دولة رئيس الوزراء، يا معود، انت ويانا لو معزوم بغير عرس؟ دا يقول لك ابويا مشغل مولده، الفقر كاتلنا، امي ربة بيت، ما عندنا لا خدمات لا دنيا لا فلوس. تقول له ليش مبطل من المدرسة؟ دولتك يا دولة رئيس الوزراء، انت عايش ويانا بالعراق لو معزوم بغير عرس؟ يعني.